باش نفهموا البايثون و la librairie OpenCV راح نexécuter quelques commandes de base à travers l'éditeur Jupyter Notebook. Donc أول حاجة نديرها راح نكري un nouveau répertoire. par exemple نمشي ل Documents ونكري un nouveau répertoire à travers new folder. راح هنا نلقى هنا تكرية untitled folder سيليكسيونيه بعد دير له rename. par exemple نسميه intro python OpenCV. من بعد ندخل في وسط الريبرتوار تاعي ونبدا نكريي في لي نوتبوك تاعي. دونك هنا ريبرتوار contient aucun notebook. دونك pour créer un nouveau notebook نمشي ديما new وهنا نخير python 3 IPY kernel. دونك راح تشوف بلي راح تحل في نوفيل فenêtre النوتبوك الجديد هذا. وهنا في الوسط البروجي تاعي راح تكريا ثاني في وسط البروجي. دونك نرجع لا فenêtre ومثلا نسمي النوتبوك تاعي بيسك حنا راح نشوف كيكون كوموند دو باز على البايثون نسميه مثلا بايثون بيزكس ونبدا نطابي في لي كوموند نتاعي. دونك اول كوموند راح نشوفها هي برينت هلو وورد. دونك نمشي النوتبوك تاعي نطابي برينت هلو وورد. من بعد نروح ران باش نكزيكيتي لا كوموند هذه. دونك اون فوا اكزيكيتيتها لا لين هذه افيشا لي اوتبوت هلو وورد. اذا كان حبيت مثلا ندير ان تيتر على الكوموند هذه دونك باش نورغانيزي لي كوموند تاعي في وسط النوتبوك نمشي هنا ونخير مارك داون. هذه شفاو عليها مليح مليح لخاطر لي دوموندي في التي بي. دونك نخير هنا مارك داون ومن بعد نكتب لو تيتر تاعي دونك دو دياز باش تجيني لا طاي كبيره تاع التيتر ونسميها مثلا بيزك اوتبوت. كيف نيكزيكيتيها دونك تولي بيكس اوتبوت بيسك راهي جايه لتحت بيزك اوتبوت. اذا كان حابين نطلعها قبل برينت هلو وورد دونك نجي هنا وندير لا فلاش هذه تاع اب دونك تجي في وسط بيان قبل البرينت هلو وورد باش ما تديناش ليكريتير دي كوموند وقت بزاف ويكون الفيديو طويل. راني كتبت لي كوموند وجدتهم حنا جيست نشوفوا ليكزيكسيون تاعهم باش نفهموهم مليح. دونك deuxième commande bien deuxième option il y a comment insérer une variable dans une chaîne de caractères. donc كما حكيت لكم المره اللي فاتت باش نريكيبيري اون فاريابل ولا اون فالور من عند ليزيزاتور عندي فونكسيون انبوت. دونك انا حاب نسقسي ليزيزاتور واتس يور نيم دونك ريكيبيريها اترافير انبوت ونغارديها في لا فاريابل بيرسون. من بعد هنا نكونكاتيني هنا شغل درت كونكاتيناسيون باش نانسيري لا فاريابل هذيك اللي ريكيبرتها مع ليزيزاتور في وسط لاشين كاركتير هلو. دونك يعطيني لو نون تاعو انا نقول له هلو اكس هلو حاجه هلو احمد هلو محمد اكسيتيرا. دونك ريكيبريها في هاد الشين كاركتير نحطها في الميساج ومن بعد نافيشيها تو سامبلومون. دونك اون فوا نيكزيكيتي هاد لا كوموند بيان هاد ماهوش كوموند هادي بليزيور لين هاد عندي 3 لين. دونك نيكزيكيتيهم هكا راح افيشي لي اول حاجه الكاستيون. دونك باغ اكزومبل نقول محمد اونتري دونك راح افيشي لي هلو محمد. هنا راح انسيرا لا فالور ريكيبيرها مع ليزاتور في وسط الشين دو كاركتير اترافير لا فونكسيون فورمات. اون اوتر اوبسيون هي كيفاش يكون عندي تكست بليزيور لين كيفاش واش هي لوبسيون اللي نقدر افيشي فيها ان تكست بليزيور لين. دونك عندي لوبسيون 3 غيومي كي تعود شين كاركتير اون سول غيومي فيها واحده ولا زوج كيعود عندي تكست هنا ندير 3 غيومي ونافيشي لي لين دو تكست تاعي على الانتري. دونك باش نردوها انتراكتيف شويه رحنا كيف رجعنا لو نون تاع ليزيزاتور اترافير انبوت حطينا في بيرسون ناشيوناليتي دومين اتسيترا ومن بعد
انسيريت هادو لي 3 فاريابل à l'intérieur du texte à travers format ومن بعد variable 1 variable 2 variable 3 ومن بعد امبريميت بيوغرافي هذه اللي جاتني à travers concaténation بالفورمات. دونك نمشي ندير ران. اول حاجه يعطيني لو نون، يسقسيني على لو نون. دوزيام شوز يعطيني على nationalité. Troisième chose, domaine, computer science. Donc, une fois ندير entrée, أو afficher لي le texte تاعي sur plusieurs lignes. نزيدو نشوف ثاني quelques opérations mathématiques de base, donc multiplication, division, soit division entière ولا réelle, etc. Donc, le bloc تاعي هذا كي exécuter, كي نديرو run, راح افيشي لي ديفيزيون انتيير و ريمايندر. دونك ديفيزيون انتيير هي برينت تاع زد واش راه فيها اكس ملتيبليي بار 3 ديفيزي بار ايكغيك. دونك عندنا 7 فاتورة 21 ديفيزي بار 4. دونك نورمالمون في ديفيزيون ريال تعطيني 5 فيرغول، مي ديفيزيون انتيير عطاتني 5 اكزاكت. كيف الريمايندر حاجه الباقي القسمه. دونك اترافير لا كومون تاع بورسونتاج تعطيني الريزلتا 1 تاع 7 فوا 3 21 سور 4. دونك تعطيني باقي واحد. دونك القسمه 5 اللي هي زد والباقي واحد. دونك هذه كيفاش كيلكو نوسيون دو باز على لي زوبيراسيون ماتيماتيك. في البايثون ثاني لي طابلو لي ليست يتريبريزونتي سو فورم اريز. دونك كي عندي ان طابلو ولا اي ليست تاع دي زيتيديون، دونك اترافير هاد العارضتين على الانتيريور ندخل نيمبورت كال فالورز، سوا فالور سترينغ ولا فاريابل اونتيير ريال اتسيتيرا. دونك يتقبل مام كي يعودوا لي فالور ديفيرون ديفيرون تيب. ستادي عندي سترينغ ميلونج تاع سترينغ و اونتيير يتقبلها عادي. دونك هادو هما الاريز. كي نحب ناكسيدي مثلا لا فاريابل في الانديس الفلاني، يعني نحط ثاني عارضتين نحط على الانتيريور الانديس 3 يحسب من الزيرو حتى ابارتي دو و افيشي لي دونك 0 1 2 3 افيشي احد. عندنا ثاني لا نوسيون تاع ديكشنريز. ديكشنريز لا ديفيرونس بيناتهم مع الاريز سي كو كاين اون كلي تاع شاك فاريابل ou bien chaque valeur. Par exemple, هنا كان عندي juste les noms des étudiants، هنا وليت مثلا numéro d'inscription. donc à travers donc هنا نخدم بعارضتين، هنا نخدم بالاكولاد. donc دير اكولاد ونحط لا كلي دو بوين لا فالور فيرغول لا كلي دو بوين لا فالور اتسيتيرا pour tous les éléments تاع dictionaries. من بعد كي نحب افيشي، اذا حبيت افيشي لي كلي مع لي فالور نحط جيست لو نون تاع ديكشنريز برينت ستودنتس. دونك افيشي لي هذه تو لو ديكسيونير. الا حبيت جيست نافيشي لي كلي وحدهم دونك ستودنت بوان كيز. الا حبيت افيشي جيست لي فالور فاريابل ولا لي فالور تاع لي فالور دو ديكسيونير دونك فاليوز. سينو اذا حبيت اكسيدي ان اليمون معين اكسيديرو بلا كلي تاعو دونك ستودنتس ونحط لا كلي دونك وراح تافيشا لي بالشكل هذا. اذا اكزيكتيت البلوك هذا راح تافيشا لي بالشكل هذا. دونك هنا نكونوا كملنا كالكو كوموند دو باز جوست رابيدمون شفناها معاك. اذا كان حبيت اي كوموند تحوس عليه عندك جوجل وشيرشي عليها وتورنيها وشوف لي بارامتر اللي تقبلهم وشوف الاوتبوت اللي تافيشيه اتسيتيرا. دونك لا سينتاكس تاع البايثون سهله، جيست اذا تحب تحوش على فونكسيون ولا الغوريثم معين راك تشيرشي عليه ولا تحاول فيه وحدك. حاجه اللي ما تعرفهاش تشيرشي عليها فونكسيون بري ديفيني فاولات بروغراميها نتاعك تشيرشي عليها و تيكزيكتيها عادي بالسينتاكس سامبل تاع البايثون هذا.